أنت الآن في واشنطن العاصمة الأمريكية قبل أكثر من قرن ونصف، وتحديداً أواسط القرن التاسع عشر في 18 من أكتوبر من عام 1867. تشهد على طاولة تفاوض أمريكية روسية صفقة أثارت جنون الرافضين لها من مواطني روسيا وأمريكا معاً. أخيراً يبدو أنك ستغدو شاهداً بعد مشاهدة هذا الفيديو على إحدى أشهر صفقات بيع الأراضي بالتاريخ، حين اشترت الولايات المتحدة الأمريكية من روسيا ولاية ألاسكا التي تزيد مساحتها عن 1.5 مليون كيلومتر، نظير 7.2 مليون دولار أمريكي، أي ما يعادل 185 مليون دولار حالياً. وبالتالي فإن روسيا ببساطة باعت تقريباً كل فدان من هذه الأرض ب2 سنت. وعندما ستكمل مشاهدة هذا الفيديو ضمن أعمال وثائقية كثيرة تعدها ستاب نيوز، قد تغريك تفاصيل مثل هذه القصص للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. ولتفهم أسباب هذه الصفقة الغريبة التي حدثت قبل 155 سنة ومفاعيلها على الأرض حتى لحظتنا الراهنة، ما عليك إلا متابعة المشاهدة، لأن أحقية تبعية هذه الأراضي بعثت اليوم من جديد بتلويح روسي جدي باستعادة ألاسكا، التي عندما باعها الروس قبل قرن ونصف لم يعرفوا حجم الثروات الهائل فيها، ما قد يعني الحديث عن استرجاعها اليوم صداماً عسكرياً لا يتمنى عاقل على ظهر الكوكب حدوثه بين أقوى دولتين في العالم. ثلج ألاسكا يستعر. لم تكد تبدأ مطالبات الولايات المتحدة الأمريكية عرض القيادة الروسية على محكمة جرائم الحرب جراء ما تقول إنه ارتكاب الجيش الروسي جرائم في أوكرانيا، حتى بدأ المسؤولون الروس بإطلاق سلسلة تهديدات للولايات المتحدة كان آخرها ما اقترحه كبار المسؤولين الروس باستعادة ولاية ألاسكا التي اشترتها الولايات المتحدة من روسيا في عام 1867. ففي وقت صعد ديمتري ميدفيديف نائب رئيس مجلس الأمن الروسي عبر التلميح بصدام نووي يهدد البشرية حال معاقبة دولة بحجم روسيا والحديث عما أسماه غضب الرب ضد أمريكا، ذهب رئيس مجلس الدوما الروسي فياتشيسلاف فولودين إلى باب جديد لتهديد أمريكا عبر التلويح بالرد على مصادرة أو تجميد الأصول الروسية في الخارج باستعادة ألاسكا التي كانت في السابق تابعة لروسيا. أما نائب رئيس مجلس الدوما بيوتر تولستوي الذي يؤكد أيضا نية موسكو استعادة ألاسكا، فضل الابتعاد عن الحل العسكري مؤقتا عبر اقتراح إجراء استفتاء في ألاسكا يحدد فيها سكانها مصيرهم، سواء يريدون البقاء مع الولايات المتحدة الأمريكية أو العودة إلى روسيا. بينما لم تجد واشنطن بدا في النهاية من الرد على تهديدات الروس عبر القول إن الحديث عن استعادة روسيا لولاية ألاسكا لا يمكن أن يكون قد خرج من فم شخص عاقل. وبحسب محللين، رغم معرفة روسيا باستحالة استعادة ألاسكا بعمل عسكري، إلا أنها قد تبدأ بأعمال استخباراتية وتأليب وتجنيد بعض الجماعات المنحدرة من السكان الأصليين عبر بث مشاعر قومية تجاه روسيا بهدف زعزعة السيطرة الأمريكية على الولاية، خاصة وأن روسيا لا تريد من الحديث عن استعادة الولاية التصعيد مع أمريكا فقط، بل هي تظهر بكل وضوح ندما كبيرا على بيع أراضٍ بثمن بخس تبين فيما بعد أنها تزخر بثروات كبيرة ويتفجر من أرضها الذهب والنفط والمال. حكاية صفقة ألاسكا. في عام 1741 اكتشفت البحرية الروسية شبه جزيرة ألاسكا الواقعة في أقصى شمال غرب القارة الأمريكية الشمالية، ويحدها من الشمال المحيط المتجمد الشمالي، ومن الجنوب والغرب المحيط الهادئ، بينما تفصلها كندا عن الولايات المتحدة من جهة الشرق. أما كلمة ألاسكا تعني بلغة السكان الأصليين شعب الإنويت الأرض الكبرى أو الأرض الأم.
ورغم أنها كانت حينها عبارة عن أرض جليدية شديدة البرودة، إلا أن إدارة ألكسندر بارانوف الحاكم الرئيسي حينها للمستوطنات الروسية في أمريكا جعل من ألاسكا الروسية مركزاً للتجارة العالمية، بينها تجارة المنسوجات الصينية والشاي وحتى الجليد الذي كان يباع في جنوب الولايات المتحدة الأمريكية قبل اختراع الثلاجات. كما دأب ألكسندر بارانوف على بناء المدارس والمصانع، وعلم المواطنين الأصليين زراعة اللفت والبطاطا، وشيد القلاع وأحواض بناء السفن، مع التشجيع على بدء اكتشاف بعض مكامن الذهب. إلا أنه ومع وصول الإمبراطور الروسي ألكسندر الثاني إلى الحكم، بدا وكأنه غير مقتنع بأهمية ألاسكا لروسيا القيصرية، حيث تأثر بآراء شقيقه الصغير الدوق قسطنطين، إذ كان يرى أن الاحتفاظ بألاسكا يشبه المضي بمهمة مستحيلة لصعوبة الدفاع عنها. ومع اشتداد الأزمة المالية الخانقة التي عانت منها روسيا القيصرية بعد هزيمتها على يد العثمانيين في حرب القرم عامي 1853 و 1856، بدأ ألكسندر الثاني يفكر جدياً ببيع ألاسكا، معتقداً أنها أرض فقيرة بالموارد الطبيعية ويصعب السفر إليها، فضلاً عن برودة طقسها، وهي أسباب يضاف إليها الانقراض الوشيك آنذاك لثعالب البحر التي تشكل المصدر الرئيسي لتجار الفراء الروس، بجانب عدم اكتشاف الذهب والنفط بعد. كما أن القيصر الروسي الذي أراد رفد خزينته ببعض المال كان خائفاً من فشل قواته في الدفاع عن ألاسكا في حال نشوب حرب مع الولايات المتحدة أو الإمبراطورية البريطانية التي كانت تتمركز في كندا، نظراً لصعوبة السفر إليها واستحالة إقامة قواعد عسكرية للدفاع عنها. وبعد مباحثات سرية بين السفير الروسي لدى واشنطن لويس بيدلال ووزير الخارجية الأمريكي آنذاك ويليام سيوارد، وقعت الولايات المتحدة والإمبراطورية الروسية في 18 من أكتوبر من عام 1867 ما أطلق عليه صفقة ألاسكا، التي اشترت بموجبها أمريكا ولاية ألاسكا الممتدة على 1.5 مليون كيلومتر، نظير 7.2 مليون دولار أمريكي. ورغم معارضة كثير من الروس للصفقة على اعتبار أن روسيا هي من حولت ألاسكا لمركز تجاري حضاري، ومعارضة كثير من الأمريكان الذين اعتبروا أنها صفقة خاسرة، لكن الصفقة تمت، وباتت ألاسكا منذ ذلك الحين الولاية الأمريكية 49 والكبرى من حيث المساحة والأقل كثافة سكانية. موسكو النادمة. رغم توقيع صفقة بيع ألاسكا بين القيصر الروسي ألكسندر الثاني والرئيس الأمريكي حينذاك أندرو جونسون، ومصادقة مجلس الشيوخ الأمريكي عليها ورفع العلم الأمريكي على ألاسكا، قبل أن تمنح صفة إقليم في عام 1912 ثم ولاية أمريكية يوم 3 من يناير عام 1959، لم يتوقف الهجوم على الإدارة الأمريكية من قبل المعارضة والصحافة، حتى وصل الأمر بالبعض لإطلاق اسم حماقة سيوارد على الصفقة نسبة لوزير الخارجية ويليام سيوارد الذي اعتبر عراب شراء ألاسكا، قبل أن يأتي عام 1896 ليقلب كل المعطيات رأسا على عقب، مع اكتشاف الذهب لأول مرة في ألاسكا بمحاذاة نهر كلوندايك. ومنذ خمسينات القرن الماضي تتوالى الاكتشافات المعدنية والنفطية التي تساهم في ازدهار اقتصاد الولاية بشكل مستمر، ومن أبرزها اكتشاف حقل نفط شاسع في خليج برودو تقدر احتياطاته النفطية بنحو 13 مليار برميل. كما تشكل المعادن الثمينة والثروة السمكية اليوم النسبة المتبقية من صادرات ألاسكا الرئيسية. وأنت برأيك، هل حقا تسعى موسكو لاستعادة ولاية ألاسكا بعد أن فرطت بها بسعر بخس قبل أكثر من قرن ونصف؟
أم أن روسيا تستهدف فقط إثارة ضجيج وحروب كلامية مع واشنطن في وقت تستمر حربها على أوكرانيا منذ نحو 6 أشهر؟